السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية كبيرة لكم الكل. كيما راكم معاكم لطفي دوبل كانو بور اون فيديو ان شاء الله جديدة نتعلموا فيها حاجة ولا نذكروا فيها حاجة ملاحة. اليوم راح نحكيو على بطل من الأبطال تاع الجزائر يا ناس، راجل من الرجالة صح، لي زوم كيما يقولوا صح، اللي هو معطوب والناس اللي نورمالمون كل جزائري يعرف قصته، ونورمالمون في الجزائر داروا له عيد وطني ليه باسكو هو يسمبوليزي صح روح الكفاح بالفن، روح الكفاح و فريمون يعني للاسف هذيك حبينا نديروا فيديو جوستومون لا كوز برينسيبال باسكو بعث لي واحد ميساج وقال لي يا لطفي انت قاعد تقولهم حابين يشوهوا لي صورتي وفي الجورنال وفي الفيسبوك وما نعرفش هي، بصح قال لي احنا نعرفوا معطوب والناس كيما غنى قلت له سما ما كانش سما شوهوا له صورته. فوالله يا اخي اللي مازال يظن ولا اللي يظن ولا اللي يامن انه معطوب والناس كيما غنى قلت له راهو غلط، راهي ما كانش منها يا جماعه. هذه تيزي وزو بجايه القبايل الكل في لاجيري يقولوها لكم. معطوب والناس قبل ما قتلوها راهم سنوات وهم يقطعوا فيه وهم يشوهوا في صورته في الجورنال ويشوهوا في صورته قدام الملأ قدام لي زالجيريان كل سورتو اللي ما يفهموش القبايليه قاعدين يشوهوا في صورته باسكو كنا ليبوك تاع الحزب الواحد والجورنال الوقت هذاك 90% كانت تضرب الشتاء صافيك، وحنا كنا نتبعوا غير الجورنال سورتو يعني ما كانش انترنت ما كانش بارابول ما كانش يافي ريان يافي كو هذاك المصدر وكانوا طايحين عليه. يعني حولوا القضيه من قضيه مبدا الى قضيه فنان، يهمنا الشخص شكون. دابور باش نحكي لكم شكون هو معطوب والناس، بالك خوتنا التوانسه اللي يتبعونا وخوتنا المغاربه، هو فنان من القبائل امازيغي. هو كان يحكي على الحقره اون جينيرال في الجيري بصح متخصص في الدفاع عن قضية الثقافة الأمازيغية، يعني التقاليد الهضرة كلش اللبسة المبادئ التاريخ كلش كان يدافع عليها طرافير لي شونسون تاعو. واحد الوقت صارت عنده شعبية كبيرة في تيزي وزو في بجاية عند القبائل كلهم جينيرال، شعبية ما تقدروش تصوراها ولا دونجي على السيستم. وش يديروا يا جماعة؟ يبداو بالمرحلة الأولى تشويه الصورة، بداو يفزوا له في الصورة تاعو. قال لك احنا كنا حقيقة ندي يا جماعة يعني مش قاعد نكذب ولا كنا ما نفهموش القبيلية، كنا نظنوا في هذا الشخص راهو الشيطان يكتبوا لك في الجورنال شوفوا او يحرش في القبائل باه يدوروا على الجزائر ويديوا الاستقلال ويديروا فوضى ويقتلوا العرب او يكرهوا العرب او دي راسيست. شوفوا كيفاه احنا ما كناش، ويقول لك في غنايات ويسب العرب وقاعد ينوض في الامازيغ وكل شويه ما كانش منها. بعد يقول لك شوفوا اي فرنسا اللي تمول فيه باش يرجعوا الاستعمار وراو خاين بلاده، وهي ما كانش منها. قاعدين يشوهوا في الصوره. وللاسف ابارتي زيوزو اللي كانوا يمنوا بعطوب 90% الاخرين كانوا صح يشوفوا فيه شيطان باسكو كانوا يتبعوا واش يقول الجورنال يا جماعه. يعني نشفع على نهار اللي دار كونسير في الزينيت قلبت الدنيا ولا في الاولمبيا كتبوا في الجورنال. في العاود نفتخر احنا ونقولوا جزائري غنى في الزينيت، لكن لقطه ذاك لا مامي لا خالد لا قليل اللي عمر الزينيت يا جماعه. معطوب كان يعمر الزينيت مش باللي زي فيه، كان يجيب كرسي وجيتاره ويقصف والزينيت معمر ولا الاولمبيا. ستي في العاود نفتخروا كانوا يكتبوا في الجورنال ها قلنا لكم فرنسا تمول فيه وفرنسا تدير له في الحفلات ويكتبوا له مليح الفرون ها مليح الفرون اضرب الفرون خون بلادك. كانوا يسبوا فيها يا جماعه ويشوهوا في الصوره. وحنا كعامه الناس كنا نمنوا وقتاك ما كناش نفهموا واش يقول ونقولوا شوف والله عيب عليه كيما الناس اللي يمنوا نورمال. دونك فرنسا تمول وكانوا بعديك اتاكاو الفنان اون لوي اتاكاو معطوب والناس اون لوي يجيبوا لك فوتو تاعو في الجورنال ويقول لك شوفوا قاعد في بار مثلا ومع اصحابه قاعدين يشربوا في لابيار ولا حاجه ويقول لك هذا هو اللي يدافع على قضيه والمبادئ ومن هاي الثقافه اللي حاب يجيبها الشراب والخمر. هاي الثقافه كم بعد يا جماعه اذا كان يشرب الخمر هاي الجزائر كامله معمره لي بار يعني وش هذا التناقض. ساعات ما نشفع لها والله عيب جابوا تصويره تاعو لابس شورت ولا ما نعرف وين ومشم اخي كان مشم معطوب يقولوا شوفوا التوشام هذه الثقافه هذا هو اللي قاعد يهيج في البلاد باه يشوهوا الصوره تاعو. من كان انسان مفكر صاحب رساله تعود تشوفوا انت باندي تاع شراب وفرنسا تشري فيه. هاي شفتوا يحولوا لك القضيه محوريه اللي هي الحقره في البلاد الى قضيه فنان ها الشخص هذا هو اللي تحكيوا عليه ويبداو يطاكيوا.
Mon espoir, je l'investis dans le combat de Djaout, de Boussbsi, de Said Mokbel, de Said Sadi, de Khalid al-Saoudi, de beaucoup d'autres. عم بالكم باللي معطوب الوناس كان يتفاهم بيان ويساند شكون؟ خالده تومي اللي اسمها خالده الوقت هذاك من سعودي، وخالده تومي الوقت هذاك خرجت الكتاب تاع الندبه تاعها هذاك تاع اللي فيه الصلاه وما نعرفش هي فيه الهضره تاع التمهبيل هذيك الكل، وهو كان يأيد. ولا بيريود هذيك بعد لا بيريود هذيك خرج الكتاب تاع سلمان رشدي الآيات الشيطانية لي فيرسي ساتانيك في جويه لا بيريود هذيك، فهو كان يسب الرسول وكل وخرجت مع بعضها ضربة واحدة واحد لافاق. ومعطوب الوناس اسمعوا بيان كان يعني كلار ومش منافق، كان يقول أنا مشني مسلم معطوب الوناس، ويروح شوف لا فيديو دوك تشوفها في واحد الحصة وهدرها في فرنسا. شوف Mes parents peut-être sont musulmans, mais moi je ne me sens pas musulman. Donc vous êtes un laïc. Je suis un laïc et je crois que la laïcité elle s'explique. Mais معطوب الوناس كان يروح لي زيميسيون تاع فرنسا والناس يقولوا شوفوا يا جماعه هاو يسب بلاده في فرنسا ويزيد يخلق في فتنه ويقول انا مش لي مسلم، وبداو دركا هما ولاو يحبوا الاسلام حبا في الاسلام صاي، وسب الاسلام وسب الرسول وسب الصحابه، هذا كله علاه باه الشعب الجزائري يكرهه. فهمتوا يا جماعه؟ والمشكله انه القبائل في تيزي وزو عم بالهم ما كانش منها، فالسحاو روحهم كي شغل يا ناس واش بيكم تمنوا ما تمنوهمش، والناس الاخرين تسمى قاعدين يتبعوا واش مكتوب في الجورنال. الله غالب يا في موفي كونتاكت، هذا هو ديفيزي بور ريني، فرق تسد. فكانوا يشوهوا صورته وهو يا جماعه ما كانش مسلم، وكان يقول انا مش لي مسلم. يوم بعد هل يعني انه ما كانش مسلم انه ما كانش يقول الحق؟ ما كانش مسلم يا جماعه، لا اكراه في الدين. الرسول عليه الصلاه والسلام كان يقول للناس اذهبوا الى الحبشه فان فيها شكون ملك عادل، بصح الملك هذاك الرسول عليه الصلاه والسلام راهو كافر، معليش بصح يقول الحق، مادام يقول الحق روحوا معاه وما تخافوش. بعديك هذيك الاسلام بالعقل تجي مع الوقت، بصح مادام يقول الحق والله خير من واحد مسلم يقول الكفر ويقول الباطل، لانه بعديك هذاك تقدر ترجعه للحق فتقول الحق يميل للحق. فصح معطوب المناس ما كانش مسلم، ومن بعد لا اكراه في الدين يا جماعه، بصح احنا مش حابين نحكيو على معطوب، حابين نحكيو على القضيه اللي دافع عليها، هما ديما يحبوا يدوروكم شفتوه او هو، لا يا جماعه ما تغلطوش، مش قضيه فنان، قضيه راهي قضيه حقره في البلاد. دونك هما داروا على معطوب المناس في الجانب هذا والاسلام وسب الاسلام، وساعه ساعه هو يهدر على عقبه بن نافع، وساعه ثم تخلطت بيان لدرجه انه الناس نقول لكم الحق بكل صراحه ابار القبائل كانوا بزاف اللي يكرهوه في البلاد، يسبوا مشوا مسلم، والائمه تهدر في المساجد، ظهرت صحوه كبيره على جال الفنان. شفتوا كيفاش شوهوا له صورته، عاديك قاعد نقول لكم راهم قبل ما قتلوها راهو قطعوه تقطاع كبير كبير كبير. بعديك واش صار يا جماعه في مرحله هذيك؟ الجماعات المسلحه الاسلاميه خطفوا معطوب الوناس، طلعوه الجبل كيدناباوه وتقلبت القبائل بلاقي كل واحد ما الحق، واحد ما حركها، واحد ما وعلاه زادوا كتبوا في الجورنال شوف كيما باه يزيدوا يغرقوه مع الارهاب، هو تانا وعلاه يسب في ربي ويسب في محمد ويسب في الاسلام. هو شوفوا معطوب الوناس صح ما كانش مسلم بس عمره ما سب الاسلام، بالعكس كان يقول انا يا جماعه ما عنديش مشكله أنا مع الاسلام، انا برك مشني مسلم. هو كان يقول هك، عمره ما سب الاسلام. وهذه ربما الناس اللي يعرفوا الدين عن بالهم باللي الاسلام في المدينه بعد ما كانش كل المسلمين، معليش موضوع واحد اخر. المهم حكموه الجماعات الاسلاميه المسلحه، وفي الجورنال زادوا كتبوا صاي دوك يقصوه طراف، دوك يذبحوه، هذا اللي يسب ربي شغل يزيدوا يغرقوا هو تانا وكيفاه. وبعد 3 ايام من اللي حكموا معطوب الوناس في الجبل، ابري 3 جور عملكم واش صار؟ قتلوا الشاب حسني اللي تسمعوا به الكل تعرفوه في المغرب الكبير الكل، الشاب حسني اللي حبوه لجان، يا تم تقلبت الجيري، قتلوا الشاب حسني يا ربي يرحمه. فالناس في الجورنال واش كتبوا؟ معطوبه مش غير يقتلوه، شاب حسني مسكين عنجان كان يغني على الشبيبه وكلش والحب وما نعرفش هي، قتلوه. مالا هذاك اللي يسب ربي واش يديروا له؟ قال لك درك يفلقوه. واش صار يا جماعه؟ تخيل الجماعات الاسلاميه المسلحه سيبوا معطوب الوناس قالوا له روح. القبايل تقلبت الدنيا، فرحه تقول عليه الاستقلال، تقلبت وفرحانين وش بيك انت تسمى حاجه كبيره. اما الجهه الاخرى حزن كبير. عم بالكم وعلاه كتبوا في الجورنال
وعلاه ما قلتلوش، وعلاه قلت له حسني وما قلتلوش هو. فالعاود يكتبوا الحمد لله يعني لا، حبوا يشوهوا دركا، زادوا حبوا يشوهوا انكور صورته. عبالكم واش قالوا؟ قالوا شوفوا يا جماعه، هذه الجماعات الاسلاميه يا اخي تمول فيها فرنسا وهو تمول فيه فرنسا، ما لا راهم تفاهموا في بعضهم وخرجوه. هاو دليل انه في زوز يمولوا فيهم فرنسا. شوفوا التشويه يا جماعه، عاديك القبائل قلبهم يغلي، فهمت؟ مش يغلي على الشعب، يغلي على الناس اللي يشوهوا صورته قدام الشعب. الشعب ما تلوموش، كما قلنا لكم يا جماعتنا في الفيسبوك اللي نوضوا يسبوا وذاك ما تلوموهمش يا جماعه. الله غالب، الانسان ضعيف كي تعطيه صوره مش ملاحه سي نورمال يفا رياجير سولون الظاهر. يقول لك انا قالوا لي ا بلس بي بلس سي نمن ا، ما يعرفش واش كان في القلوب. في تيزي وزو كيف كانوا يعرفوا معطوب ويعرفوا عوا يهدر، وما كانش يسب ربي وما كانش يسب الرسول عليه الصلاه والسلام، بصح هما دخلوها في عقول الناس. تخيل حبوا يخلقوا مشكله واحده اخرى. يا اخي قلنا القضيه هي حقره في البلاد، دركا هضروا على فنان، دركا حبوا يبدلوها. قال لك وعلاه قلت له حسني وما قلتلوش معطوب، ودخلوا اللي جان. شوفوا يا جماعه، حسني هذاك اللي يهز الاعلام ربي يرحمه ويفرج عليه ان شاء الله ويدخلوا الجنه. حسني اللي يهز الاعلام شو عليها في الصطاد وقال بلادي ونحب بلادي، هذا قتلوه. والاخر اللي يسب بلادنا في فرنسا ما قتلتوهش. Sur Cheb Hasni, c'est tout simplement parce que lui, il a été assassiné pendant que vous étiez séquestré par le GIA. Lui, le 29 septembre, et vous avez été enlevé par le GIA le 25 septembre, 4 jours avant. Donc vous pouviez en parler. وبداو كي شغل يدخلوا في الجزائر انت ما حسني ولا ما معطوب، ولا علاقه لها بالقضيه، ولات من كانت قضيه حقره في البلاد، ولات قضيه وش انت مع الفنان هذا ولا مع الفنان هذا. سبحان الله. ومشات في الجزائر انت ما حسني ولا ما معطوب، تساند حسني ولا معطوب، ما قلتلوش دخلني فيه، بس حسني راجل قلتلوه. وعلاه يا جماعه حسني ان شاء الله نديروا عليه فيديو. كانوا في وهران يعيطوا له ابو المساكين، نعرف ناس انا كانوا يكتبوا له لي بارول كلش، يقول لك والله يخلص من استوديو يمدها للفقراء ساعات. ونحبوه، بس ولا حابين تخلقوا فتنه بين تستغلوا حب الشباب لهذا الفنان باش تطيحوا فنان واحد اخر باش تماسكيوا القضيه الاساسيه اللي هي الحقره في البلاد. وصح حتى يعني شوفوا الصحافه الفرنسيه حبت تحرجوا وتقول له معطوب عليه ما تحبش حسني، وحبوا يقولوا له راك ما تحبش، هو يقول لهم يا جماعه اني ما نفهمش حتى العربيه، اني ما عنديش مشكل الحسني. وخرج كتاب معطوب وقالوا له وعلاش ما درتش ديديكاس، هدرتي على الناس غير حسني ما هدرتيش عليه. شوف شاء الله فيديو. Moi, je voudrais savoir pourquoi est-ce que vous n'avez pas dédié ce livre Rebelle que vous avez écrit. Pourquoi est-ce que vous ne l'avez pas dédié à l'idole du rail en Algérie? Je veux parler de Cheb Hasni, qui lui aussi, à sa manière, en chantant le rail, était un rebelle. Je pouvais aussi le dédier aussi à Tarjaout, Saïd Moqbel. Oui, mais ça a été quand même le premier chanteur assassiné. Vous auriez pu quand même évoquer sa mémoire dans ce livre. Pardon d'insister. Écoutez, moi je ne suis pas un hypocrite. Je n'ai jamais écouté Cheb Hasni. D'abord, je n'ai pas accès à la langue arabe. Je suis désolé, je ne vais pas faire des choses comme ça pour plaire. Certes, mais c'est parce que vous êtes représentant du mouvement culturel berbère que, oui, en fait, vous ne parlez pas de Cheb Hasni, qui lui n'était pas kabyle. Non, qu'on s'explique bien. Oui. C'est pas le temps dans le mouvement culturel berbère pour la revendication de la culture berbère qu'on est contre des arabophones. Non, on voudrait vivre en harmonie en Algérie avec nos différences, nos diversités. شفتوا الناس كيفاه؟ شفتوا كيفاه يفزدوا ويديروا لافاج للناس باش يشوهوا صورة الإنسان اللي عنده قضية. بعديك واش صار؟ هو معطوب ليزوم قال لهم ملكي مكة واش دار يا جماعة؟ النشيد الوطني الجزائري حكم اللحن تاعو ودار عليه غناية. كما يقولوا الشيخ حرك المرميطة وقلب الديمينو صايق فلها خلاص. هاجوا عم بالك وش 1.5 مليون شهيد وسب الثورة الجزائرية وشب أرواح الجزائر والدم وخطعة في الجورنال اون ديريك دار واحد الكريم اون ديريك هتلر ولا وسب الثورة وسب الشهداء وسب التاريخ الجزائري. هاو دليل باللي عب فرنسا هذا النشيد اللي ماتوا عليه الناس. يا ناس الشهداء استشهدوا في سبيل الله مش في سبيل، وهذا نشيد. طبعا بيان سور بالك كاين ناس تسمع فيا درك تقول لك هذا لطفي ثم حب يستغل معطوب، وكي جات لا بيريود قال لك هيا دوك نحكي على معطوب. معليش ما احنا نوايانا امام الله. انا المهم صافي ديزاني
كنت نقول لربي سبحانه كن ان شاء الله يا ربي تعطيني الفرصه نحكي لهذا الشعب، نقول لهم شكون كان معطوب، والله غير نحكي يا ربي. وعندها سنوات كنت داير حصه الله اعلم يا ربي يهدينا، هي اسمها كلمه حق، وجاتني الفرصه وحبيت نحكي للشعب الجزائري وعلاه معطوب والناس غنى هذيك تاع قسما. عمركم ما حكيتوا على معطوب والناس؟ نعم، معطوب والناس اللي قتلوه جامي جبتوا عليه، لا في عيد الفنان، لا في عيد الاستقلال، لا في عيد الشباب، لا ريان، جامي تجبدوا عليه. وعلاه؟ مشو جزائري ما عندوش شعبيه، ما عندوش ناس يسمعوه، ما هدرش كلمه حق كما قاعدين تهدروا فيها انتم. وعلاه جامي حكيتوا على معطوب والناس؟ صح، انا حكيت عليه في مواقف اخرى، بصح في الحصه دي ما قدرتش نحط له سياق. معطوب والناس للاسف يا اخي كان الناس يقولوا راهو سب النشيد الوطني، وهما مش هم فاهمين واش دار. النشيد الوطني يا جماعه اللحن تاعو مش الكتابه، اللحن تاعو مم الكتيبه راهو ماهوش قران، راهو القران هو كلام ربي. النشيد الوطني هذاك قبل ما داروه يزون يوتيليزي بليزيور فيرسيون، موسيقى هادي موسيقى هادي موسيقى هادي، وبعديك لا فلان عجبتها هادي استعملوا هادي. النشيد الوطني كان يعبر على مشاعر الشعب في مرحلة معينة، مرحلة الاستعمار، فمفدي زكريا كتب دي بارول يتناسبوا مع الوقت هذاك. نفس الشيء داروا معطوب والناس في مرحلة وان كانت انقسامات وإرهاب ومشاكل. معطوب والناس استعمل نفس اللحن باه يعبر عن مشاعر الشعب. يعني مبدئيا النشيد الوطني هو يعبر عن مشاعر الشعب باللحن الفلاني، ما سب المجاهدين، ما سب الثورة، ما دار والو، حكم نفس اللحن وكتب عليه ان تكست اللي يعبر على الوقت هذاك، وكأنه النشيد الوطني تاعنا يمشي مع حالة الشعب. ربما فكرة ملاحة، لأنه الشعب المرحلة ديك كانوا يغنيوا يا فرنسا لازم تخرجي، دركا خرجت فرنسا عندنا أزمة اقتصادية وأخلاقية، تقول لي يا أزمة أخلاقية لازم تخرجي، حان وقته، راح وقت العتاب. النشيد الوطني ماهوش قرآن، هذه حبيت نمدها يعني لسي معطوب والناس اللي يسمعوه كله تحية كبيرة، باسكو كان إنسان مات على كلمة حق، ما ماتش باسكو بزناس، ما ماتش باسكو هك ولا هك، مات خاطر قال كلمة حق. فوالا يا جماعة، ودرت لا فيديو ديكا وكان الناس بزاف جاوني ما عجبهمش الحال، ما عجبهمش الحال الوقت هذاك كيفاه دافعت على معطوب. قالوا لي واش دخلك ولا انت قبايلي؟ يا جماعة يرحم والديكم، مش قضية قبايلي ولا عربي، راي الحقرة كي كان الحقرة راي على الناس الكل. عاديك قاعد نقولوا احنا باش نختموا الناس اللي يشوهوا الصورة تاع ناس واللي يفسدوا الصورة تاع ناس، دبر ربي يهديكم. والناس اللي يسمعوا حاولوا كما قال ربي سبحانه إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا يا جماعة حتى لا تصيبوا قوما وعلى بجهالة وبعديك تصبحوا على ما فعلتم نادمين. تسمى حتى ربي سبحانه هدرها، يعني هذه جوست لفتة بركة للجرون لليزون معطوب والناس اللي ربما واحد ما يوصل له وواحد ما راح يوصل له، باسكو لا بيريود اللي هدر فيها واحد ما هدر، ولا بيريود اللي فيها سيتي تري ديفيسيل، وليستوار تاعو باش الناس ما يعرفوا بيان باللي معطوب والناس مش كيما هدر قتلوه، راهم قطعوه وشوهوا له صورته لمده سنوات سنوات سنوات. والشيء اللي يؤسفني انه كانوا الناس كيما يحيى ولا كيما خالد تومي يعني اللي كانوا يعرفوا الحقيقه، كانوا يعرفوا واش صاير. نورمالمون كيف قلت لكم في اول فيديو، هذا لازمت له يوم وطني ليه، لازمت له يا جماعه، لازمت له تسمى، لازم يتقرا والله في كتب، كتب تاع التعليم لازم يكتبوه، لانه رمز، لانه حتى احنا كمسلمين نعرفوا باللي نتعاملوا مع الغير المسلمين ونقبلوا اي حاجه، وعلى اساس ان احنا كما قال الرسول المؤمنون واليهود كي كانوا في المدينه والنصارى امه واحده يا جماعه، امه واحده عليهم ما علينا ولنا ما لهم. تسمى يعني حقوق وواجبات راهي هي، وعلاه في الاسلام كاين الجزيه، وعلاه كاين يعني ما ندخلوش في الديتاي للاسف. المهم الناس اللي قتلوه اعلموا باللي القبائل مازال تتحبوا، مازال حي في قلوب الناس. واسمحوا لي لكن غلطت في القصه ولا لخصتها بزاف، بالك كاينين قبائل
يعرفوا معطوب خير مني انا وقراب ليه خير مني، يحكيوا لكم خير مني. انا حكيت لكم مون بوين دو فيو كيفاه كنت نشوفها كي كنت صغير وادوليسون، كيفاه كانوا يحكيوا عليه. المهم درس كبير من عند الاستاذ معطوب الوناس. دونك تحيه كبيره ليه، وقولوا لهم باللي راهو ما ماتش، راهو في قلوب الناس حي، وكلامه ما كان يسب لا اسلام، ما كان يسب لا الجزائر، ما كان لا مأيد فرنسا، كلامه كان مع الحق. كانت هذه لا فيديو تاع الاخ معطوب الوناس. تحيه لكم الكل كيما راكم، والناس اللي مازالوا يحبوه السلام عليكم. مشني مسلم معطوب الوناس، ويروح شوف لا فيديو دوك تشوفها في واحد الحصه وهدرها في فرنسا. شوف. Mes parents peut-être sont musulmans, mais moi je ne me sens pas musulman. Donc vous êtes un laïc. Je suis un laïc et je crois que la laïcité elle s'explique. Mais معطوب الوناس كان يروح لي زيميسيون تاع فرنسا والناس يقولوا شوفوا يا جماعه، هاو يسب بلاده في فرنسا ويزيد يخلق في فتنه ويقول انا مش لي مسلم، وبداو دركا هما ولاو يحبوا الاسلام حبا في الاسلام صاي، وسب الاسلام وسب الرسول وسب الصحابه. هذا كله علاه باه الشعب الجزائري يكرهه. فهمتوا يا جماعه؟ والمشكله انه القبائل في تيزي وزو عم بالهم ما كانش منها، فالصحاب رواحهم كي شغل يا ناس واش بيكم تمنوا، ما تمنوهمش. والناس الاخرين تسمى قاعدين يتبعوا واش مكتوب في الجورنال. الله غالب يافي موفي كونتاكت، هذا هو ديفيزي بور ريني، فرق تسد. فكانوا يشوهوا صورته، وهو يا جماعه ما كانش مسلم، وكان يقول انا مش لي مسلم. يوم بعد هل يعني انه ما كانش مسلم انه ما كانش يقول الحق؟ ما كانش مسلم يا جماعه، لا اكراه في الدين. الرسول عليه الصلاه والسلام كان يقول للناس اذهبوا الى الحبشه فان فيها شكون ملك عادل. بصح الملك هذاك الرسول عليه الصلاه والسلام راهو كافر، معليش بصح يقول الحق. مادام يقول الحق روحوا معاه وما تخافوش. بعديك هذيك الاسلام بالعقل تجي مع الوقت، بصح مادام يقول الحق والله خير من واحد مسلم يقول الكفر ويقول الباطل، لانه بعديك هذاك تقدر ترجعه للحق وتقول الحق يميل للحق. فصح معطوب الناس ما كانش مسلم، ومن بعد لا اكراه في الدين يا جماعه. بصح احنا مش حابين نحكيو على معطوب، حابين نحكيو على القضيه اللي دافع عليها. هما ديما يحبوا يدوروكم شفتوه او هو. لا يا جماعه ما تغلطوش، مش قضيه فنان، قضيه راهي قضيه حقره في البلاد. دونك هما داروا على معطوب الوناس في الجانب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية كبيرة لكم الكل، كيما راكم معاكم لطفي دوبل كانو بور اون فيديو ان شاء الله جديدة نتعلموا فيها حاجة ولا نذكروا فيها حاجة ملاحة. اليوم راح نحكيو على بطل من الأبطال تاع الجزائر يا ناس، راجل من الرجالة صح، لي زوم كيما يقولوا صح، اللي هو معطوب الوناس، اللي نورمالمون كل جزائري يعرف قصته. ونورمالمون في الجزائر داروا له عيد وطني ليه، باسكو هو يسمبوليزي صح روح الكفاح بالفن، روح الكفاح فريمون. يعني للاسف هذيك حبينا نديروا فيديو جوستومون لا كوز برينسيبال، باسكو بعث لي واحد ميساج وقال لي يا لطفي انت قاعد تقولهم حابين يشوهوا لي صورتي وفي الجورنال وفي الفيسبوك وما نعرفش هي، بصح قال لي احنا نعرفوا معطوب الوناس كيما غنى، قلت له سما ما كانش تما شوهوا له صورته. فوالله يا اخي اللي مازال يظن ولا اللي يامن انه معطوب الوناس كيما غنى قلت له راهو غلط، راهي ما كانش منها يا جماعه. هذه تيزي وزو بجايه القبائل الكل في لاجيري يقولوها لكم. معطوب الوناس قبل ما قتلوها راهم سنوات وهم يقطعوا فيه، وهم يشوهوا في صورته في الجورنال، ويشوهوا في صورته قدام الملأ، قدام لي زالجيريان كل سورتو اللي ما يفهموش القبائليه قاعدين يشوهوا في صورته. باسكو كنا ليبوك تاع الحزب الواحد، والجورنال الوقت هذاك 90% كانت تضرب الشتاء صافيك، وحنا كنا نتبعوا غير الجورنال سورتو. يعني ما كانش انترنت، ما كانش بارابول، ما كانش يافي ريان، يافي كو هذاك المصدر، وكانوا طايحين عليه. يعني حولوا القضيه من قضيه مبدا الى قضيه فنان، يهمنا الشخص شكون. دابور باش نحكي لكم شكون هو معطوب الوناس، بالك خوتنا التوانسه اللي يتبعونا وخوتنا المغاربه. هو فنان من القبائل امازيغي، هو كان يحكي على الحقره اون جينيرال في الجيري، بصح ما تخشوه في الصوره. وحنا كعامه الناس كنا نمنوا خاطر ما كناش نفهموا واش يقول، ونقولوا شوف والله عيب عليه كيما الناس اللي يمنوا نورمال. دونك فرنسا تموت، وكانوا بعديك اتاكاو الفنان اون لوي ميم، اتاكاو معطوب الوناس اون لوي ميم، يجيبوا لك فوتو تاعو في الجورنال ويقول لك شوفوا قاعد في بار مثلا ومع اصحابه قاعدين يشربوا في لابيار ولا حاجه، ويقول لك هذا هو اللي يدافع على قضيه والمبادئ، ومن هاي الثقافه اللي حاب يجيبها الشراب والخمر، هاي الثقافه. من بعد يا جماعه اذا كان يشرب الخمر، هاي الجزائر كامله معمره لي بار. يعني وش هذا التناقض؟ ساعات ما نشفع لها والله عيب، جابوا تصويره تاعو لابس شورت ولا ما نعرف وين ومشم،
اخي كان موشم معطوب يقولوا شوفوا التوشام، هذه الثقافه، هذا هو اللي قاعد يهيج في البلاد. باهي يشوفوا الصوره تاعو، من كان انسان مفكر صاحب رساله، تعود تشوفوا انت باندي تاع شراب وفرنسا تشري فيه. هاي شفتوا يحولوا لك القضيه محوريه اللي هي الحقره في البلاد الى قضيه فنان. ها هو الشخص هذا هو اللي تحكيوا عليه ويبداو يتاكيوا. Mon espoir, je l'investis dans le combat de Djaout, de Boussbsi, de Said Maqbel, de Said Sadi, de Khalid Msaoudi, de beaucoup d'autres. عم بالكم باللي معطوب الوناس كان يتفاهم بيان ويساند شكون؟ خالده تومي اللي اسمها خالده الوقت هذاك مسعودي. وخالده تومي الوقت هذاك خرجت الكتاب تاع الندبه تاعها هذاك تاع اللي فيه الصلاه وما نعرفش هي، فيه الهضره تاع التمهبيل هذيك الكل، وهو كان يأيد. ولا بيريود هذيك بعد لا بيريود هذيك خرج الكتاب تاع سلمان رشدي الآيات الشيطانية لي فيرسي ساتانيك في جويه لا بيريود هذيك. فهو كان يسب الرسول وكل، وخرجت مع بعضها ضربة واحدة واحد لافاغ. ومعطوب الوناس اسمعوا بيان كان يعني كلار ومش منافق، كان يقول أنا قصص في الدفاع عن قضية الثقافة الأمازيغية، يعني التقاليد، الهضرة، كلش، اللبسة، المبادئ، التاريخ، كلش كان يدافع عليها طرافير لي شونسون تاعو. واحد الوقت صارت عنده شعبيه كبيره في تيزي وزو، في بجايه عند القبائل كلهم جينيرال، شعبيه ما تقدروش تصوراها، ولا دونجي على السيستم. وش يديروا يا جماعه؟ يبداو بالمرحله الاولى تشويه الصوره، بداو يفزوا له في الصوره تاعو. قال لك احنا كنا حقيقه ندي يا جماعه، يعني مش قاعد نكذب، ولا كنا ما نفهموش القبائليه، كنا نظنوا في هذا الشخص راهو الشيطان. يكتبوا لك في الجورنال شوفوا، او يحرش في القبائل باه يدوروا على الجزائر ويديوا الاستقلال ويديروا فوضى ويقتلوا العرب، او يكرهوا العرب، هم دي راسيست. شوفوا كيفاه احنا ما كناش. ويقول لك في غنايات ويسب العرب وقاعد ينوض في الامازيغ وكل شويه ما كانش منها. بعد يقول لك شوفوا اي فرنسا اللي تمول فيه باش يرجعوا الاستعمار وراو خاين بلاده، وهي ما كانش منها. قاعدين يشوهوا في الصوره. وللاسف ابارتي زيوزو اللي كانوا يمنوا بعطوب 90% الاخرين كانوا صح يشوفوا فيه شيطان، باسكو كانوا يتبعوا واش يقول الجورنال يا جماعه. يعني نشفع على نهار اللي دار كونسير في الزينيت قلبت الدنيا، ولا في الاولمبيا كتبوا في الجورنال. في العاود نفتخر احنا ونقولوا جزائري غنى في الزينيت، لكن لقطه ذاك لا مامي لا خالد لا قليل اللي عمر الزينيت يا جماعه. معطوب كان يعمر الزينيت مش باللي زي فيه، كان يجيب كرسي وجيتاره ويقصف والزينيت معمر، ولا الاولمبيا. ستي في العاود نفتخروا كانوا يكتبوا في الجورنال ها قلنا لكم فرنسا تمول فيه وفرنسا تدير له في الحفلات، يكتبوا له مليح الفرون، مليح الفرون، اضرب الفرون خون بلادك. كانوا يسبوا فيها يا جماعه. والاسلام وسب الاسلام، وساعه هو يهدر على عقبه بن نافع، وساعه ثم تخلطت بيان لدرجه انه الناس، نقول لكم الحق بكل صراحه، ابار القبائل كانوا بزاف اللي يكرهوه في البلاد، يسبوا مشوا مسلم، والائمه تهدر في المساجد، ظهرت صحوه كبيره على جال الفنان. شفتوا كيفاش شوهوا له صورته. عاديك قاعد نقول لكم راهم قبل ما قتلوها راهو قطعوه تقطاع كبير كبير كبير. بعديك واش صار يا جماعه في المرحله هذيك؟ الجماعات المسلحه الاسلاميه خطفوا معطوب الوناس، طلعوه الجبل، كيدناباوه، وتقلبت القبائل بلاقي كل واحد ما الحق، واحد ما حركها، واحد ما وعلاه. زادوا كتبوا في الجورنال شوف كيماها باه يزيدوا يغرقوه مع الارهاب. هو تانا وعلاه يسب في ربي ويسب في محمد ويسب في الاسلام. هو شوفوا معطوب الوناس صح ما كانش مسلم، بس عمره ما سب الاسلام. بالعكس كان يقول انا يا جماعه ما عنديش مشكله مع الاسلام، انا برك مشتي مسلم. هو كان يقول هك، عمره ما سب الاسلام. وهذه ربما الناس اللي يعرفوا الدين عن بالهم باللي الاسلام في المدينه ما كانش كل المسلمين. معليش موضوع واحد اخر. المهم حكموه الجماعات الاسلاميه المسلحه. وفي الجورنال زادوا كتبوا صاي دوك يقصوه طراف، دوك يذبحوه، هذا اللي يسب ربي شغل يزيدوا يغرقوا هو تانا وكيفاه. وبعد 3 ايام من اللي حكموا معطوب الوناس في الجبل، ابري 3 جور، عملكم واش صار؟ قتلوا الشاب حسني اللي تسمعوا به الكل، تعرفونه هما في المغرب الكبير الكل. الشاب حسني اللي حبوه لي جان، يا تم تقلبت الجيري. قتلوا الشاب حسني يا ربي يرحمه. فالناس في الجورنال واش كتبوا؟ معطوبه مش غير يقتلوه، شاب حسني مسكين عنجان كان يغني على الشبيبه وكلش والحب وما نعرفش هي، قتلوه.